जिस पर मेरा ईमान है खुदा जिसका मुहफ़िज़ वो मेरा कुरान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. سبحان الله बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي आवाज बढ़ाइए माइक की माशाल्लाह فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.